شوف هذا الهندي اليوم سوى لنا الفطاير. سويت فطاير ولا ما يسوي؟ شنو في فطاير؟ في شعر. شنو في؟ في شعر. بس شعر. شعره شنو؟ شرسي. شعره شنو؟ شرسي. زين، تعال، انت وين، انت وين شغل؟ ما راح اسوي معك. أنت وين شغل؟ بس تكلم زين، ما راح اسوي معك. وين شغل انت؟ شو اسم هذا المطعم؟ ثواني. ها؟ ثواني. ثواني. شنو في داخل الاكل؟ في شهر. ايه. صالون. إيه. وين هذا داخل الاكل؟ هذا رديناه اليوم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الاكل كله شعر وصراصير. اكل شنو فيه يا محمد؟ ليش يرجع هذا اكل؟ ليش؟ انت جديد؟ خلاص زين، روح حق قديم. محمد، هذا اكل ليش يرجع؟ عشان في شعر. في شعر شنو؟ شرسي. وصراصير. هذا اسم مطعمك، صح؟ يا جماعة، المطعم هذا بضاحية.